وأخيراً صار لي كم يوم عم حاول أوصل لك. كنت بتمنى أقول لك دقي الباب، بس ما حد دقيه طبعاً. بركي أختي انتبهت على شي. الحياة بتصير صعبة وقت تخططي لشي بالسر، ما هيك؟ طيب يلا جرحني، جرحني قد ما بدك، بس بعد اسمعني، ماشي؟ شو اللي بدي اسمعه إلا؟ انت عن جد بدك تحكي لي؟ بدون خجل؟ يعني بدون أي خجل بدك تحكي لي شو صار بيناتكم هديك الليلة؟ ما بدي دافع عن حالي، بس القصة مو مثل ما بينت عمر. برأيي بلا ما ندخل بهالحديث نهائياً، أحسن ما تزعلي. طيب، بس بدي أتشكرك كثير لأنك ما كشفتنا. عن جد؟ واو، الزلمة طلع وهلأ صرتوا سوا. طلعت من تمي بالغلط، أكيد ما قصدي هيك، بلا حكي فاضي. أنت حاج حكي فاضي إلا ما عم تفهمي، لك أنت دمرتي حياتك، حاج تتغابي. أنا مسكت حالي مشان ما تنضر قضيتك يلي عم تخربيها بإيديكي، بس لهيك سكتت. لو أختي بهار شافته كانت حكت للشرطة، وإذا انعرف إنك عم تشوفيه لهالزلمة مصيبة، فأنا سكتت مشان قضيتك وبس إلا خانم. سكتت بس ما تفكروني إني غبي، فهمتي؟ كسرت كل البيت وضربت راسي بالحيطان. قلت هي شو عم تساوي؟ وبعدين قلت هي البنت شو عم تعمل بحالها قدام عيوني؟ انت شو عم تعملي إلا؟ شو هالإساءة يلي عم تسيئيها لحالك مع هالزلمة؟ أنا ما عم أعمل، ما عم أعمل شي، قلبي يلي عم يعمل. صدقني عقلي كتير بيكرهه، وأنا نفسي كرهانة حالي وعم عصب من حالي وكره حالي كل يوم من ورا مشاعري تجاهه. آسفة كتير عمر، عن جد بعتذر منك وبعتذر من أمي وبعتذر من كل حدا بيحبني، وقبل الكل بعتذر من حالي. أنا آسفة بس أنا لهلأ بحبه لإلكر من جوات قلبي. أنا ما بعرف ليش الحب شغلة مرضية لهالدرجة، بس أنا ما عم بقدر طيب من هالمرض. انتصر الحب من جديد.